انا بغيت غنصوت، ولكن على من غنصوت؟ نفس الوجوه، نفس الماركات، نفس الناس اللي صوتنا عليهم 10 سنين ولا 15 عام هما هادو، 20 عام هما هادوك اللي باقين. اش درتو؟ اش دارت هاد الحكومة؟ اش دارت الحكومة الاخرى؟ اش درتو البرلمانيين؟ اش درتو رؤساء الجماعات؟ اش درتو الوزارة المسؤولين؟ قول لي الانجازات. نتحداك انا كون عطاوني جلسه مع رئيس الحكومة ولا مع المسؤولين نقول لهم اش درتوا لهاد الناس، هاد الطبقة الكادحه، لهاد الفقراء المحتاجين، اش درتوا في الغلاء ديال المعيشة، اش درتوا في التقاعد، اش درتوا في الدعم ديال الارملة، اش درتوا في الدعم ديال الفقراء، اش درتوا في هاد اليتامى، اش درتوا في هاد المشكل ديال الزواج والطلاق، اش درتوا في الناس ديال الحوز اللي باقيين مازال لحد الساعة باقا 3 سنين وباقا، اش درت فيك؟ باقي الغلاء ديال المحروقات باقي كيتزاد. يلا هضرنا عليه السيمانة اللي فاتت عاوتاني، وديروا التسقيف ديال المحروقات. السي بن كيران حيد الدعم ديال المحروقات وداروا فينا ما بغاو. الامبراطور ديال المحروقات السي رئيس الحكومة هو مول المحروقات، هو مول ال marché، هو مول الرخصة. عاوتاني زاد، عاوتاني درهم اخرى. هاد اليومين هادي عينا ما نشوفوا الفقراء، عينا ما الناس نشوفوا المتشردين كينعسوا في الزناقي، عينا ما نشوفوا الناس كتبيع الكنينيكس، عينا ما نشوفوا الناس كتبيع المسكه في وسط l'autoroute، في وسط الطريق وحده الفيروجات، عينا ما نشوفوا الناس ما عندهمش مأوى، عينا ما نشوفوا باللي ما كاين لا دعم لا حتى شي حاجة. الدعم اللي عطيته 500 درهم تا هذاك الوالي ديال البنك ديال المغرب قال لك غادي نحيدها باش ما يبقاوش يولفوها المغاربة، كانه غادي يعطيهم فلوس من جيبو. الناس راه الدول كاملة اللي محتاجين كيعطيهم الدعم حتى 1000 درهم، وانتم عطيتو 500 درهم كيخلص منها الضمان الاجتماعي وكتبقى ليه 200 درهم، وديك 200 درهم تبعتوها وحيدتوها الناس، وشحال من واحد حيدتوها. وكاين ال trafic، كاين التزوير، وكاين التزوير، كاين التزوير، كاين التزوير، كاين الغش. الناس كتطلع لهم ال système خداو الفلوس هما ما خداوهاش. الناس كتعطاهم الفلوس، الدولة كتعطيو صحاب ال système كيخونوها لهم. راه كاين التزوير، راه كاين الناس خداو لهم فلوسهم ديال الدعم، الناس ما بقاوش كيشدوها، كيقولوا لهم راه المؤشر طلع عندكم، راه المشكل عندكم مع الدولة، مع الحكومة، مع المسؤولين، ما بقاوش باغيين يعطيوها لكم. واش في اخبارك هادشي دابا اللي واقع ولا لا؟ راه كاينه الشفرة في ال système، كاين الشفرة. راه شحال من دعم، شحال من واحد كيستحق الدعم وما عطاوش ليه، ما وصلش ليه. وهذه كنأكدها وكنعاود نأكدها باللي الناس كتخاد ليها الفلوس ديال الدعم. واش هادو كيتاجروا في الفقراء، كيتاجروا في المحتاجين الناس، والناس كتنهب، والناس ديال الكاريان ما خداوش الديور، قال لك ما طلعوش ال système، والناس واتباعوا والمقدمين داروا ما بغاو في المواطن. كيبيع ليه السكن، هو اللي كيستحق السكن 50 عام هو ساكن في السكن في المدينة القديمة وفي درب غلف وفي الحي المحمدي وفي عين السبع وفي درب السلطان، وكيقول لي ما طلعتيش في ال système، ما طلعتيش في ال système. علاش السي المقدم؟ والمقدم انا 50 عام ولا 60 عام وانا ساكن في الكاريان، وما تعطيش السكن ديالو وتبيعها لواحد خو، تبيعها لي ب 4 المليون و5 المليون. حنا عارفينكم شكون هما نتوما. اش درتوا الحكومة؟ اش درتوا بهاد الناس هادو؟ كيفاش عاوتاني الغلاء ديال المعيشة؟ كيفاش اللحم باقي 130 درهم؟ كيفاش ما عيدنا وما عيدناش؟ حتى كيفاش هادشي دابا اللي كيمشي؟ كيفاش عاوتاني رجعت المعيشة عند المغاربة؟ باقي كيتكلموا المغاربة، لقيتوهم دراوش. المغاربة ما باغيش الفوضى، المغاربة ما باغيش ينزلوا للشارع، المغاربة كيبغيو هاد البلاد. داكشي اللي وقع في السبته، اكثر من 70 الف مغربي، راه ماشي عادي هادشي، راه ماشي عادي. واش حتى لهاد الدرجة خليتوا المغاربة يطجوا؟ راه ماشي طاجين على بلادهم، طاجين من السياسة ديالكم، طاجين من حيت عييتوا ما تنهبوا في البلاد، عييتوا ما تخونوا في البلاد، عييتوا ما تنطيع ديالكم، كتضاربوا في المصالح ديالكم، كتعطيو الدعم بعضياتكم، كتعطيو الفراقشيه. هادشي ما يمكنش وبزاف هادشي. ما كاينش اللي غيتكلم على هاد المواطن، على هاد المغاربة. كانت شي زيادة ضد الفقراء، ضد المحتاجين، ضد الناس. اش درتوا؟ ما كاين حتى شي حاجة، ما كاين لا انجازات لا والو. واش الناس باقا كتشكى في السبيطارات؟ واش الناس باقا مازال كتنزل؟ وكتقول لك خصنا الطريق، خصنا الضوء، خصنا الماء، وخصنا ال réseau. واش الناس باقا كتوقف كتناضل من اجل الماء والضوء حتى 2026، وانت كتقول لي باغيين يشربوا الماء؟ كاين اللي باقي ما وصلهمش الماء، وكاين حسابات سياسيه، كاين المنطقة اللي واصلها الضوء والماء وكاين المنطقة اللي ما واصلهاش. علاش؟ حيت الحزب منتمي لهذا الشيء وتلا الدرجة. الناس ديال الحوز 3 سنين وباقي ما استافدوش. الناس خدات هذاك، جمعتوا الفلوس من عند المحسنين وتسلفتوا الفلوس الملايير، وفي الاخر 3 سنين وباقي الناس واحد النسبة كثيرة ما تستافداتش، ما عطاوهمش. ها فين هذه هي السياسة ديالكم؟ هذه هي الطريقه؟ باكين كتقلبوا على الكراسي، باكين كتجريو بالمدينة لمدينه. ها اخنوش من هنا، ها السي داك مول الشطابه والكراطه من هذه الجهه، ها السي بن كيران حتى هو كيدور من هذه الجهه، هذا الاستقلاليين حتى هما كيهضروا. داك الاستقلالي كيهضر كيقول لك غادي نحاربوا الفراقشيه، وانت كنتي واحد اكبر فراقشي بالحكومه، كنتي مع الحكومه. واش زدتوا في الكاز عند المغاربه؟ زدتوا عليهم 10 دراهم. المعيشة غلات، الخضار غلات في الاثمنه، وحنا كنصدروا مع الملايير ديال الاطنان ديال الخضار ديال ال dessert كنصيفطوها لاسبانيا والسوق الاوروبية المشتركه، وفي الاخر الحوت ديالنا والخضره ديالنا وال dessert ديالنا وفي الاخر الثمن غالي. واش هادشي معقول ولا ماشي معقول؟ اش من انجازات درتو؟ كتضحكوا على الشعب. واحد قال لك غادي نعطيكم 2500 درهم من دابا 5 سنين، الا ما عطيتهاش لكم شريو عليا بالحجر، وفي الاخر قال لك لا، ما هضرتش مع المواطن، مع الشاب، هضرت على الاساتذه. زدتوا زدتوا زدتوا، ولا كيشد جاي ل 4 المليون. زدتوا القودات والدرويش والفقير والمحتاج والارمله والمتقاعد العسكري والعسكريين. ونقول لك العسكر اللي دابا كاينين الخلصة ديالهم والو، الخلصة ديالهم. تكلم عليهم اللي قال لك 12 ساعة غيخدموا 8 السوايع غيشدوا 5000 درهم و 4000 درهم. باقي ال sécurité كياخذ 2500 درهم، وباقي الناس ال sécurité كياخذوا 2000 درهم و 1800 درهم. وهذا الشيء واحد القضيه، ما كاين لا ضمان اجتماعي، لا CNSS، لا حتى شي حاجه. كاين الطرد التعسفي من العديد من الشركات، كاين الناس اللي خرجوا من الشركات ومن المعامل وما عطاهمش تعويضات، كاين الشركات اللي دارت faillite وما تخلصات. شكون اللي غيدافع على هاد المغاربه؟ شكون اللي غيدافع على هاد المغاربه؟ انت كتشوف متى كتشوف العيالات، وكنعاودها ونقول لك العيالات مساكن ارملات ولا كينعسوا، شكون اللي كيقابلهم؟ فينا هي هاد المكتب الاجتماعي ولا هاد الناس هادو؟ ما كاين حتى شي واحد اللي كيتكلم على هاد الشيء. كاين الفقر وكاين البؤس وكاين الكآبة في المغاربه. المغاربة ما عندهمش ثقة في هذه الحكومة ولا الحكومة اللي جاية ولا السابقه. اش درتي انت البرلماني 5 سنين ولا الوزير ولا غنصوت عليك؟ اش درتي في المنطقة ديالك؟ ما خدمتي ما حتى شي حاجه. كتقلبوا على المصالح ديالكم، حتى واحد ما دار حتى شي حاجه، حتى واحد ما استافدوا من المغاربه. كلكم سياسيين فاشلين. من كتشوف حكومة كل حزب فيه تقريبا 10 ديال البرلمانيين في الحبس، وكاين اللي متابع قضائيا، وكاين اللي كيتخلص، وكاين الاشباح ديال الموظفين. شحال من الجماعات وشحال من الادارات فيها اشباح ديال الموظفين كيتخلصوا من العام، ما كاين لا مراقبه. نهار سيدنا غادي يدير يكتب او ما عرفتش غادي نقول لك، يدير واحد المجلس ديال الحسابات ويصيفط المسؤولين باش يحاسبوا الوزراء والبرلمانيين كما العراق، غتلقى الملايير مخبين البلاد وكيخونوا البلاد وكيخدموا المشاريع ديالهم والمشاريع الخاصة وكيعطيو المارشيات بعضياتهم وكيعطيو الدعم لاصحاب الاحزاب معاهم، وهذا الشيء كل شيء في الصالح ديالهم هما. اما باش يشوفوا في حق المواطن ولا في حق ديالك المواطن البسيط، ذاك الموظف العادي اللي كيشد 2500 درهم و 3000 درهم، ما كاينش. المعيشة غلات وكل شيء غلا وحتى واحد ما كيتكلم. اش واقع في البلاد؟ شكون انت؟ علاش غنصوت عليك؟ انت ما درتي والو. نهار الانتخابات كتجي تقلب، ونهار كتربح كتمشي كتغيب 5 سنين. واش هذه السياسه؟ المغاربة دراوش، لقيتوهم دراوش وباغيين الخير هذه البلاد وكيبغيو مالكهم، ولكن نتوما كتقلبوا دائما على الشراره وعلى الحسد والكراهيه، بحال كتكرهوا هذا الشعب، كتكرهوا الفقراء، كتكرهوا المحتاجين، كتكرهوا الطبقة الكادحه، لانكم كتخموا غير في النجاحات ديالكم، المسار ديالكم، كتعمروا جيوبكم. انتم ما كتفكروش في القفه، حيت القفه كتجيكم حتى للدار، والمحروقات البونات كتاخذوا من عند الدوله، ما كتخلصوا transport، ما كتخلصوا حتى شي حاجه. نافعين بهذه البلاد. البلاد مزيانه ليكم، ماشي مزيانه للمواطن العادي.